السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله طالعين لأولى إعدادي نشرح يونت 11 entitled as and comparative and superlative، يعني المقارنة والتفضيل. هو درس خفيف ومش محتاج يعني مجهود منك، بس احنا عملناه وظبطنا لك البورد بتاعتنا عشان نسهل عليك المذاكرة. فيلا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله فاضل لنا يونت ونخلص الجرامر كله، ما تقلقش، وان شاء الله هنراجع وما تقلقش كل حاجة. احنا عندنا درس اسمه الصفات. ايه الصفة؟ الصفة هي الذي تصف الاسم. يعني ازاي؟ محمد طويل. وصفت الموصوف اللي هو محمد ده اسم ان هو طويل. محمد قصير، محمد تخين، محمد مثلا اشقر كده، فاهم؟ بتوصفه بحاجة، لازم اللي انت بتوصفه ده لازم يكون اسم. تمام كده انت عرفت معنى الصفات. خش على انواع الصفات. عندك من عندك فرقين. اول فرق من حيث طول الصفه، عندك صفه قصيره وصفه طويله. اول فرق ان الصفه في طول الصفه طويله ولا قصيره. تاني فرق في نوع الصفه نفسه، يعني تكون منتظمه وغير منتظمه. احنا هناخد اول فرق، وتاني بورد هناخد الفرق التاني. تمام، دي مقدمه للدرس. يلا بسم الله. ان شاء الله هناخد الصفات. هناخده اول فرق في حيث طول الصفه. طول الصفه تبقى ممكن تكون طويله، ممكن تكون قصيره. زي ما احنا عارفين ان الصفة تتقسم الى مقاطع صوتية syllables. مقاطع صوتية. صفة مثلا زي big. صفة قصيرة big، قلتها syllable واحد big. مثل الكلمة interesting. بص interesting بتاع كذا مقطع، يبقى في الجملة. الصفات من حيث طول الصفة في صفة قصيرة وصفة طويلة. الصفة القصيرة تنقسم إلى مقطع سيلابول واحد بس، مقطع صوتي. اللي أنت بتطلعه. طويلة تتقسم إلى سيلابولز كتيرة، كذا سيلابولز، يعني أكتر من واحد. طيب أنت عندك في الكتاب شارح لك، واخد لك صفة المقارنة. يعني مثلا comparative الصفة القصيرة والصفة الطويلة، هيقارن لك الصفة القصيرة والصفة الطويلة. طب هنا في التفضيل هيقارن لك هيفضل لك الصفه القصيره والصفه الطويله. لا، انا لسه قايل لك ايه؟ ان نوع الصفه اتنين، شورت ادجكتيف ولونج ادجكتيف. شورت قصيره، لونج طويله. فانا هاخد لك الصفه القصيره افاضلها واقارنها، الصفه الطويله اقارنها وافاضلها، عشان تبقى انت فاهم تقسيمه الصفات. طيب شورت ادجكتيف عايز اديك ايه؟ مبدأ. الصفة القصيرة عشان تقارنها لازم تحط لها إضافة، صح. طب الصفة الطويلة هي طويلة، فأنت مش هتحط لها حاجة، مش هتضيف لها حاجة. أفهمك، خليك بس المبدأ معاك. أول حاجة شورت أدجكتيف، عندك الكومبريتيف اللي هي المقارنة، وسوبريتيف يعني تفضيل، عشان إيه؟ بعرف. طيب لما أجي أقارن الصفة القصيرة، صفة مثلا زي لارج، بيج، دراي كبير. لارج يعني واسع، دراي يعني جاف. ديت التركيب العام ليه لما اجي اقارن الصفه القصيره الشورت ادجكتيف. احط الصفه بتاعتي واحط لها اي ار، ولازما ولابد لازم يكون في كلمه ذان عشان تثبت ان الجمله في مقارنه، في صفه المقارنه مش صفه التفضيل. وهنعرف ان صفه المقارنه ليها علامه وصفه التفضيل ليها علامه، هنعرفها دلوقتي. يبقى الصفه نحط لها اي ار وذان. يلا بينا نيجي نطبق. يلا بينا. كلمة زي بيج، خلينا في بيج. قال لك احط الكلمة بتاعتي اهي بيج. قال لك لما الحرف الساكن يسبقه حرف متحرك اضاعف الحرف الساكن، فهتبقى كده بيجر، واحط الاي ار، واحط كلمة ذا، يبقى بيجر ذان. بيج كبير، اكبر من. واحنا عايزين برضو يا جماعة لما يجي في مفهوم المقارنة او التفضيل اللي انت تقارن بين حاجتين. محمد اطول من احمد،
محمد اقصر من احمد. تمام. انجليزي احسن من الرياضه. الفرنساوي احسن من الالماني. بتقارن بين حاجه وحاجه، طرف واحد وطرف اتنين. طيب كلمه زي لارج، يبقى زي ما قلت لك البيت جاي هحطها، وقلت لك ان الفعل الحرف الساكن لو جه قبليه حرف متحرك اللي هو الاي يضاعف حرف الساكن، فحطيت ضاعفت الجي وحطيت اي ار وكلمه زان كده، دي في صيغه مقارنه. طيب لارج، اكتب كلمه لارج بتاعتي اهي، لارج. لارج انا هحط ايه؟ لارج دي انا المفروض احط اي ار اهو، ما هحط فيه ار. طب كده اتقابل متحركين ورا بعض، فاحذف الايه بتاعه الاي ار، يبقى كده يبقى انا هحط ار بس وكلمه ذان. تمام تمام. يلا بينا الثالثه، دراي. دراي لما اجي اقارن احذف الواي، احذف الواي واحط اي اي ار وتحط كلمه ذان. ديت ملاحظات عندك في الكتاب وانا ما بحبش اقولها حتى لما شرحت في البيزك، بس ده منهج فلازم اديك كل حاجه. طيب از تولر ذان منى. بص احمد يكون اطول من منى، قارنت بين احمد ومنى في صفه الطول. تاني الصفه القصيره افاضلها واقارنها. اول حاجه المقارنه لازم يكون في كلمه ذات، يبقى دي العلامه، واحط للصفه بتاعتي عشان هي صغيره احط لها اي ار. وعرفنا اشكال الصفات. نخش على التفضيل سوبريتيف. زي ما قلت لك الصفه قصيره هضيف لها حاجه، فاحط كلمه ذا. دي زان. زان. زان مد في بقك كده زان، وديت ذا. ذا الصفه واحط لها اي اس تي. كلمه فاست عايز افاضلها، احط كلمه ذا واحط كلمه فاست واحط لها ايه اي اس تي. دي كانت سريع. الاسرع. الاسرع ديت تفضيل، فضلت بين واحد ومجموعه. يعني مستر عايز يختار طالب من عنده يقوم بمثلا مهمه يعني معينه، عايز مثلا يبعت له مشوار، يقول لك مثلا خد فلان ده احسن واحد فيهم، احسن واحد مجموعه كلها، يبقى ده احسن واحد فيهم. طيب محمد is the fastest runner in the race. محمد هو اسرع عداء يعني، او راجل هو اسرع عداء في السباق. اسرع واحد في السباق، اسرع واحد في السباق. فانا قارنت بمحمد بين المنافسين معاه اللي كانوا في السباق، زي ما قلت لك افتكرها بالمثال اللي انا قلت لك عليه كده. الصفه القصيره لما اجي افاضلها او اقارنها لازم اضيف لها حاجه، ليه؟ عشان هي صغيره. نخش بقى على اللونج ادجكتيف. كومبريتيف المقارنه. قلت لك ايه حتما ولو بد لازم يكون في كلمه ذا. التغيير ان الصفه احطها زي ما هي بس اجيب قبلها كلمه مور او لس. مور اكثر، لس اقل. ليه؟ دي صفه طويله يبقى مش هنضيف لها حاجه، اجيب قبلها حاجه. هنا صفه قصيره لازم اضيف لها حاجه عشان هي قصيره فاطولها، هنا طويله خلقه فمش هحط لها حاجه. فاهمها كده؟ وحد ما لابد في المقارنه لازم يكون في كلمه ذان. ذان ذان. reading is more interesting than video games. القراءة أكثر اهتماما أو شيقة يعني يبقى أنا قارنت بين القراءة وألعاب الفيديو. هنا جبت مور أكثر والصفة أهي interesting، ولا ضفت لها اي ار ولا حطيت لها اس تي ولا ما ضفتلهاش حاجة، ما ضفتلهاش اي ار زي الصفة القصيرة. وحطيت كلمة ذان عشان لازم يا جماعة لازم يكون في كلمة ذان عشان تعرفني إن الجملة في صيغة مقارنة مش صيغة تفضيل. ما هي لو ما كانتش مقارنة يبقى تفضيل، ما كانش تفضيل يبقى مقارنة. ملهاش حل من الثلاثة. سوبرلاتيف يعني
superlative التفضيل. قلت لك ايه الصفة مش هتضيف لها حاجة عشان هي طويلة. the most the least واحط الصفة بتاعتي بس. the most احط كلمة the most واي صفة طويلة زي مثلا كلمة expensive يعني غالي الأغلى. we bought the most expensive house in the city. احنا اشترينا اكتر منزل غالي اكثر منزل غالي في ايه المدينة. الشاهد ان انا جبت the most ليه؟ عشان ديت long adjective. تاني كده خدت، ركز معايا، فرق بنوع فرق بطول الصفة، صفة قصيرة وصفة طويلة. تاني حاجة نوع الصفة، صفة منتظمة، صفة غير منتظمة شاذة. الشاذة دي زي تحفظ كما هي، هناخدوها دلوقتي في البورد التانية. طيب صفة قصيرة لما اجي افضلها او اقارنها لازم اضيف لها حاجة ليه؟ عشان هي قصيرة فاطولها. طب الصفة الطويلة هي طويلة فمش هنضيف لها حاجة. يلا بينا اقارنها. احط الصفة احط لها اي ار ولازم أن يكون في كلمة ذان. تمام. افاضلها احط ذا والصفة واحط لها اي اس تي. فاست ذا فاستس سريع الاسرع. هنا طويله ولا احط لها ولا احطلهاش حاجه قارنه. احط الصفه زي ما هي واحط كلمه ذان الذي لازما احط لها كلمه ذان عشان تعرفني ان الجمله في صيغه مقارنه. احط لها لس او مور اكثر، لس اقل. تفضيل the most و the least واحط الصفه بتاعتي من غير اي حاجه. the most expensive the most interesting the most مثلا impossible. اي حاجه، اي صفه طويله. كده انت خدت اول فرق ان من حيث طول الصفه، صفه قصيره وصفه طويله، الصفه المنتظمه والصفه الشاذه. بس اتخضيت. يلا بينا. تاني بقى نوع ان الصفه تكون منتظمه وغير منتظمه. الصفه المنتظمه لازم نحط لها اي ار. جاد زي مثلا كلمه بيج تبقى بيجر، كلمه لارج يبقى لارجر، كلمه مثلا دراي يبقى دراير. كده حطيت لها اي ار تمام. لازم يكون في كلمه ذات. هنا بقى هم 5 صفات بس هم اللي عندك 2 اللي موجودين عندك في الكتاب. كلمه باد وجود. انا هحط مثلا كلمه باد تمام. انا قلت دي صفه قصيره فاحط لها اي ار. احط كلمه ذات عشان دي تبقى مقارنه. قال لك لا في صفه شاذه يبقى هدر لا مش هتنفع، هدر لا مش هتنفع. قال لك ان باد ديت سيء، دي الصفه. هنا بقى كومبريتيف وهنا سوبر، هنا قارنها وهنا فاضلها. المقارنه من صفه باد يبقى worse than اسوأ من. طب هنا the worst الاسوأ. كلمه جود جيد صفه بمعنى جيد، اما اجي اقارنها اقول better than افضل من. طب هنا the best الافضل. تاني نوع صفه منتظمه تاخد اي ار. صفه شاذه عندك 5 صفات اللي موجوده عندك في الكتاب: bad worse than the worst good better than the best. كده خلصت لك شرح الدرس باكمل وجه وفهم. كده فاضل لك جزء الحل، استنونا. سلام.